مليحة مليحة مليحة، c'est ça، رانا ريكوردو، c'est bon. السلام عليكم خوتي. السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ j'espère راكم j'espère bien. تكونوا bien. على بالي توحشونا في هاد la chaîne parce que هذا شحال ما بناش. وكي قلت شاشره parce que راه معنا شاشره، mais ما voilà. تقلقوش، هي normalement قريتوها في ال titre. ما تقلقوش خوتي، دوك تشوفوهم. واليوم جبنا لكم un défi جديد، un jeu جديد، un délire جديد. راكم عارفين معنا قادو toujours كاين جديد. وكي سموه هاد défi، سموه، شوف غادي كي نقول لك 5 second challenge نضربوا عليها هاكا. صاي. صاي، بصح صاي، هادي الطرف ما ديرهاش. لا، ما نديرهاش. وهاد ال délire كي سموه، واحد زوج ثلاثة، 5 second challenge. باسلين. donc خوتي، دروك غادي نبريزونتو لكم les équipes. انا عندي équipe تاعي، هو عنده équipe تاعه. mais الحاجة الاولى كاع هي الاسماوات تاع les équipes. l'équipe تاعي سموها نشوطك يونايتد، وغادي غادي نوضو، غادي l'équipe تاعي تبدا الاولى، معليش؟ نوض نوض. انا ما نقولهمش équipe تاعي. لا، تم بعد كي تكمل l'équipe تاعي. عندي ربعة تاع les vidéos مازال ما نكملهم، مع مازالكم تقارعوا. كي نعرف روحي. السلام عليكم. و l'équipe تاعي سموها صاروخ 31@hotmail سي محمد. ولا صاروخ FC. علاش ما تسقسونيش علاش، ما على انت بالي. كي سميتها انا قعدت معاك. المهم équipe تاعي راهي جاية هاوالي. كي نربحو غادي يطلع هذاك الصاروخ. oui حوما، كي راكم دايرين؟ bon، كيما قال لك خويا، يطلع الصاروخ غادي يعاود يهود الصاروخ. السلام عليكم، انا مول الكاميرا. انا ال jeu تاعي هذا، انا هو اللي غادي jeu vrai ساهل، كل واحد عنده 5 ثواني باش يجاوب على سؤال ويدي un point، mais l'arbitre هو اللي ديسيدي لا يفاليدي الجواب ولا لا، ويدير كيما يبغي، وينجم même يمد صفرة حمراء ولا يستعمل الفار. السلام عليكم، نبدو jeu مع الفريق تاع نعم، نبداو ال partie يا خوتي. monsieur l'arbitre، عندي هذا قبل ما نبدو. خلوني نكمل هضرتي. تفضل. خلوني نكمل هضرتي. نعم، ها ما عطاونيش رشوة دروك. شكون الفريق اللي يبدا؟ غادي نديرو pile ou face، غادي نديرو pile ou face، غادي نديرو pile ou face. غادي نقيس هذه كي طيح على الصفراء تاع فريق نشوطك يونايتد، كي طيح على الصفراء هذه تاع فريق صاروخ تيفي. صاي، طاحت الصفراء تاع صاروخ تيفي. ميلود، عندك 5 ثواني باش تجاوبني على السؤال. اعطيني ثلاثة ادوات نصيبهم في المطبخ. ابدا ال chrono. مقلة، كسرونه، خدمي. قادة، اعطيني ثلاثة مكونات للقنيدلات. بدا ال chrono. الفارينه، الملح والماء. غلط. الملح. وين جبت الملح والماء انت؟ جبت الملح. القنيدلات. القنيدلات، اسمح لي monsieur l'arbitre، سقسي عليها قبل ما نبدو. اعطيني دليل. وراح لك تهضرش مع l'arbitre. القنيدلات. وراح لك. صاي خويا سفيان حومه، جاوبني. اعطيني ثلاث اغاني للشاب بيلو. ارجع ارجع، ما بديش chrono. غادي نعاودو، بدل question، غادي نبدل question. غادي نعطيك سؤال اخر. خطاوي. خطاوي ونعيو. اعطيني ثلاث اغاني للشاب الهندي. بدا chrono. تي عمري في الليل، انا وياك فوق الشجرة. كملت 5 secondes خويا، كملت 5 secondes خويا، ما جاوبتش. ها سؤال في المتناول هذا ثاني. نعم. ضرب عليهم. سي l'arbitre، انا تبان لي على حسب ما شفت واه. سفيان كان يترشق بيك، خاطر هادوك ما كاش منهم. ماكش منهم كاع. كان شغل يطيح في قيمتك. انا اعارض l'arbitre، ما ينجمش يخلي ورقة خاوية، الا يعمرها غير باش كاين المهم. صح، كان يترشق سمحوا لي. بيك تاع الشجرة. سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي. انا كوني يعني كوني حكم نزيه وحكم يعني يفهم في العدالة وكاع، غادي نعطيه صفراء على خاطرش بيعه، وانا ما نبغيش البيعة هذه باش نقولها لك خويا. نعم، دروك نروحوا للفريق نشوطك يونايتد ونعطيه سؤال يعني في ال domaine تاعه. اعطيني ثلاث اسماء من ما تعاودش تبدل. اعطيني ثلاثة اسماء من مارفل. سبايدر مان، كابتن امريكا، ايرون مان. bravo bravo، 32 secondes، 32 secondes، voilà voilà voilà، و un point اسمح لي. الى فريق. انا pour الروح الرياضية ونهنئه على هذا ال geste. سمحوا لي، مع النزاهة تاعي انا ونعرف بلي التهاني هادو الرشاوي هادو ما ينقبلوش، donc نعطيك صفرة ميلو. بارك الله فيك. وانا ما نقبلش، انا ما نقبلش، ما تزيدش ترشيه، راه عندك انذار وراه عنده انذار. بلال، اعطيني ثلاث اسماء لدول عربية. l'Algérie، Égypte ومصر. انا بكوني arbitre نزيه نزيه. نزيه، وانا ما نغش. لا والله لا والو. جاوب جاوب، شنو نقول له؟ يعطيك الصحة. قال لك l'Algérie و l'Égypte ومصر، نعطيه ال point. نقطتان الى فريق صاروخ FC. قاسم رقيبه، نعم خويا نعطيك سؤال سهل، اعطيني ثلاث اسماء اناث يبداو بحرف الذال. دلال، دليلة، دعاد. سؤال سهل. بصح جاوبك. جاوبك. دليلة بالدال وليس بالذال. ميلود، اعطيني ثلاث طرق لقلي البيض. تغليهم، تقليهم وتشويهم. اسمح لي ولكن قلت لك لقلي البيض وليس لطهي البيض. نعاود نقولوا الفريق نشوطك يونايتد. نعم، والسؤال موجه الى قاده، اعطيني ثلاثة جوائز تاع الفيفا. Meilleur joueur du monde، meilleur joueur de la saison، meilleur passeur de la saison. برافو برافو قاده، برافو قاده، برافو قاده. والسؤال موجه الى سفيان حومه، اعطيني ثلاث اغاني للفنان محمد علاوه. محمد علاوي، محمد علاو، محمد علالو. هاو كانت، هاو كيف الحاكم خويا الهندي علاوي، ها منا محمد علاوي. كاينه اغنية يا الحبي ونزوالو، عرفها هذه، معروفة هذه، ما نجبدها وحدها. الله ربي ترى يضحك عليك. نعم، والان سؤال موجه لفؤاد، اعطيني ثلاثة اعمال وراء الكاميرا. Clap، ingénieur du son و cadreur. فات. برافو. لا قال قبل، انا دركت retard، انا دركت retard. وسفيان انذار، نعطيك انذار سفيان. بلال، اعطيني ثلاثة اسماء اغاني للشاب خالد. شابو، بنت بلادي، عايشه. 9 7 8 10. قارعوا انا tellement نعرف بزاف، رحت قعدت نخمم كي دايرة نختارها. صاي وجابها، قال لي الشابة، قال لي غادني صغري عايشه، قال لي عايشه، والله قلت له عايشه، قال لي ديدي، قال لي ربعه في خمسة ثواني. نديروا فار. ما فاتش 5 secondes. سؤال الى قاسم رقيبه، اعطيني ثلاث لاعبين من فريق بوروسيا مونشنغلادباخ. باسم عيني، تيرام، دي بارك. نفيريفو. السلام عليكم. نعم الفار راهم يقولوا لي ما كاش منها، donc تيرام، تيرام، دي بارك كاينين، تيرام. الله غالب. الفار s'il vous plaît، الفار علاش الفار؟ والله غير نعاودها في المونتاج هذه، عاودها. شوفوا بلال عاود زومي فيه وسمع شي قال لهم شي صراحة نافعين. انت كذاب تاو. ما قالهاش، عاودوها في ال ralenti وشوفوا ولا قالها. انا الهي خصنا السكر. كيما راكم تشوفوا ما قالهاش. ميلود، اعطيني ثلاثة من اطباقي المفضلة. Frites omelette، spécial بيتزا. شكرا، يعرفني مليح، خليه في قلبي هذا. قادر، اعطيني ثلاثة اغرب احتفالات كي تمركي بيت. تتزلج على كرشك، تتزلج على ظهرك، تنقلب ثلاث خضرات في السماء. شكرا شكرا. السؤال موجه الى سفيان. سفيان يا سفيان يا سفيان يا سفيان. الشاب الله يرضي عليه، الشاب هذا جهني. نبدلوا لك سفيان. بغا يروح للشاب، الشاب مقلة شغل. اعطيني ثلاثة افلام مصرية. الحاج متولي، الحاج والحاجة، خمس بنات، خمس زوجات. انا عندي ستة. هاليك شحال وري في كاميرا. هيا السلام عليكم. 6 ثواني. ما قال الحاج متولي ماكش منه. 6 ثواني والبقات التعادل يعني. نعطيك blague الحاج، قلت لك الحاج. نعطيك blague سيد الحكم، والله غادي تضحكك قبل ما تعطيني. اعطيني blague. عباك شعر رانا. اعطيني blague. Quatre. ما باس ليا direct. سؤال موجه الى قاسم واللي هو سؤال في المتناول. سؤال يقول اعطيني ثلاث اغاني لصباح فخري. ما يعرفهاش. بلال. سيد الحاكم درت غلطه، وفؤاد اللي خرج بالحمراء normalement ما تسقسيش قاسم، normalement تروح direct لبلال. لا هذه الثالثة تاعك، هذه الثالثة، السابعة تاعك نعطيك صفرة. والان نروح لبلال، اعطيني ثلاثة بريسات. Voilà. ثلاثة بريسات. ما على باليش. سؤال لبلال، سؤال اعطيني ثلاث صوالح. Voilà. نعطيك Nexus 3، نعطيك سيروم و Silent. اعطيني لي ثلاث صوالح يعني علاه رحت للموسيقى، علاه تغبن في روحك. سؤال كان صعب لبلال وجاوب عليه في اخف ما يمكن، يعني ما شاء الله بلال. سؤال موجه لقادة، ثلاثة اسماء لممثلين اداو دور الجوكر. فاتت 5 ثواني، اسمح لي. والان نروحوا لميلود. ميلود نعطيك سؤال، اعطيني ثلاثة اسماء معلقين عرب. حافظ الدراجي، عصام الشوالي، وعبد الكريم عبد الكريم الجباري. عبد الكريم الجباري من جبده. كنت قادر تقول رؤوف خليف ويوزع، ما تعرفش تقول ويوزع، قول لي غير ويوزع. ما عرفهاش. ويوزع. Voilà, six points. 6 points لفريق الصاروخ FC. فؤاد اعطيني ثلاثة مكونات للحريره. الماء، الزعتر وكروطه وتشيشه. غش قال لك هناك محاولة غش سيد الحكم. السلام عليكم. نعم شقال قادة تشيشه. والله ما قلت لها تشيشه نحلم. قادة قال تشيشه. اعطيني لك قال لك arbitre. اعطيني لك شدها لك. شدها لك، هو اداها لك، هو اداها لك. اعطيني لك، اعطيني لك. هذه الرابعة. بصح اسمح لي. وعندهم 5 نقاط. على جال هذه، على جال هذه اللي كنت دايرها. يا سفيان، يا سفيان، شنو غادي نعطيك سؤال يا سفيان؟ شوية حيوانات شوية. يا سفيان اعطيني ثلاثة انواع تاع les emojis. smiley face، هذاك اللي يضحك وهذاك اللي منرفي، angry face. قاسم اعطيني ثلاثة افلام مثل فيهم ليوناردو دي كابريو. تيتانيك، هذاك طلع لك سموه رب هذيك تياليست. سا قلتها في قبل قلتها. الان سؤال موجه الى بلال. رانا sept يا سيد الحكم. راكم 6، انتم راكم 6 وما راهم. جاوبت انا وليت 6. نعطيك صفرة. ترجع لك الفم، ترجع لك الفم. نروحوا لبلال دروك. بلال اعطيني ثلاثة اسماء لدول اوروبية. La France، l'Allemagne et روسيا. روسيا ماشي فرنسي. اوروبا تاع بكري. قول لي l'Espagne. لا. قول لي l'Espagne، قول لي l'Espagne. l'Espagne قلتها. l'Espagne. نروحوا لقضاء. اعطيني ثلاثة اسماء للاعبين يابانيين. Ça va. ميلو تعطيني ثلاث اغاني لإمينيم. Till I Collapse، 8 Mile و I'm Not Afraid. قال قبل ما يحصل I'm not afraid. هو I'm not afraid. الفار السلام عليكم فيصل. فيصل اش كاينه منها I'm afraid؟ الفار يقول لك ما كاش منها و ميلو تخسر ال point تاعه يعني وراهم 7 ل 5 نقاط. فؤاد اعطيني ثلاثة اسماء ملاعب في الجزائر. 5 juillet، سافانا، تيزي وزو. سفيان اعطيني ثلاثة اسماء تاع اصحابك. بلال، ميلود، قادة. اسمح لي سيد الحكم، انا ماشي الصديق تاعه. اش باقينا بزاف وتكمل la partie، وال partie تكمل على 10 نقاط، يعني اللي يوصل 10 نقاط هو الفائز، وهذه هي وهذا هو. قاسم مرقيبه مالك تحك في عينك خويا. هبنا ب les questions واعرين، عطينا حبه سهلة، غير حبه غير حبه. غادي نعطيك سؤال سهل، ثلاثة اسماء تاع توابل. الحور، الزعتر، الكمون. الزعتر ليس توابل. انا اصبر ندير جوجل. عندك chance واحدة اخرى تعطيني في ثانية واحدة توبل واحدة اخرى. اعطيني، غادي ندير chrono، غادي ندير chrono في ثانية، اعطيني توبل واحد اخر. غادي نبدا. كمون. 73 جزء من الثانية. اروح. نعم. الزعتر من التوابل والاعشاب. Normalement معلومة جديدة. اضرب 7 نقاط. سيد الحكم انت احسن حاكم شفته في حياتي. شكرا. حمراء. ريا. والان نروحوا لبلال. اعطيني ثلاث اسماء لاحياء في وهران. كارتو بوبي، كارتو. لا هذه كلمة، هذه كلمة تاع خصنا السكر. سبع نقاط لفريق نشوطك تيفي. قاسم اعطيني ثلاثة اصوات يصدرها الباب عندما ينغلق. نروحوا للقضاء. قضاء اعطيني ثلاثة من اجمل المباريات. Finale اسبانيا la Hollande، Algérie سينيغال، ام درمان Algérie مصر. تعادل 9-9. السؤال الاخير واللي غادي يكون صعب جدا، وين ما نعطيكش تجاوب عليه الا بالذكاء تاع واحد فيكم نتوما، على بالي بلي نتوما اذكياء على بالي. Surtout انا. اعطيني ثلاثة اشياء تنجم تصيبهم كي تخرج برا. تروطوار، شجرة، درج، فيلا، دار، l'auto. كثرتوا، راكم كثرتوا، راكم كثرتوا. وفوز فريق الصاروخ FC ب 10 نقاط ل 9 نقاط، اكتسحوا الفوز. Donc voilà راه كملت الفيديو تاع اليوم، j'espère تكون عجبتكم. شو l'équipe كي طلوا مليا منا. الا عجبكم هذا style ماذا بينا تقولوا لنا باش ندير لكم deuxième partie. ندير لكم deuxième partie مع des invités واحد اخرين، وبالك نلونسو هذا ال concept. Abonnez فؤاد بن، فؤاد بن. ايوا دائما الا تقولوا Surtout remerciements على lieu اللي رانا فيه. ايوا رانا عند كافي كوليبري في العقيد، مرحبا بكم في وهران. Merci beaucoup على l'accueil تاعهم. هذا ما كان اللي تلقوا تحت ثاني تحت تلقاو تاع الانستا ولا خوتي، وثاني تلقاو تاع كيعيطوا لها. GPS. خوتي donc abonnez في les deux chaînes YouTube تاعنا، trois chaînes YouTube تاعنا، راه جاي بزاف جديد surtout في هاد la chaîne، يسمى تهلاو.